اليومين دول مستوى الاهلي متذبذب جدا جدا جدا. ليه؟ كولر بيلعب بطريقه لعب او بطرق لعب متعدده، ولكن طرق اللعب دي بقت مفهومه كتير جدا جدا عند معظم الانديه ومعظم المدربين. فطبعا في كذا طريقه لعب تاني تقدر ان انت تغير من مفهوم او من طريقه لعب الفريق بتاعك، بسبب طبعا ان الاهلي اليومين دول عنده مشاكل فنيه كتيره قوي وعنده احتياجات كتيره قوي، رغم ان عمل صفقات كبيره جدا، لكن للاسف في احتياجات فنيه كتيره. يعني ايه المشكله مثلا لما كولر يغير الخطه ويلعب مثلا 3-4-2-1 او 3-4-1-2؟ بمعنى هيلعب في الخط الخلفي ب3 مساكين، تمام؟ اشرف داري، تمام، يوسف ايمن، ومعاهم طبعا ممكن ياسر ابراهيم او رامي ربيعه. طيب 4 في نص الملعب المفروض، تمام؟ على اليمين هيلعب عمر كمال، جنبيه عمر الساعي، امام عاشور، يحيى عطية الله، تمام؟ قدامهم حسين الشحات، راس الحربه وسام ابو علي وبيرسي تاو. مبدئيا كده في ناس هتنتقد الخطه دي او هتقول لك لا دي ضعيفه جدا جدا، دي مش عارف ايه، دي ايه. حقك، كل واحد وليه وجهه نظر وليه طريقه. طبعا انت لما تدي ادوار هجوميه لعمر كمال لانه دفاعيا مش قوي، لما تديله ادوار هجوميه يلعب باك بمواصفات ايه؟ بمواصفات جناح، هتشوف منه احلى شغل. في نفس الوقت اللي يقدر يغطي وراه اشرف داري، يقدر يغطي وراه يعني يشيل له الدفاع بمعنى الكلمه. تيجي للناحيه الثانيه عندك يحيى عطية الله. يحيى عطية الله طبعا لما بيكون في كامل تركيزه وبيلعب يعني هجوميا اكتر، بتاخد منه يعني احلى كوره واحلى شغل واحلى عرضيات. مش هنقول زي معلول، لا، بس فعلا عرضياته متقنه جدا جدا، ودي حاجه مناسبه لبيرسي تاو ووسام ابو علي. هيغطي وراه يوسف ايمن، تمام؟ نفس الكلام، جناح بمواصفات او باك بمواصفات جناح. طيب حسين الشحات ده طبعا بيلعب جناح، لا احنا ممكن مستواه قليل شويه، لا احنا ممكن نخليه يلعب ايه؟ صانع لعب شويه. لمين؟ لبيرسي تاو وسام ابو علي. هيفرق كتير جدا جدا، والحته دي مش هنقول بتاعته، لا، بس يقدر ان هو يأدي فيها. عندك عمر الساعي وامام عاشور الاثنين في نص الملعب. عمر الساعي وامام عاشور الاثنين عندهم ادوار هجوميه، يقدر يكمل لك الهجمه، بس عمر الساعي هيبقى عنده في نفس الوقت ادوار دفاعيه اكتر. لما تيجي تهاجم الفريق اللي قدامك هتلاقي نفسك بتهاجم على الاقل خالص ب6 لعيبه، حتى لما تكون الهجمه مرتده عليك تلاقي نفسك بتدافع ب8 لعيبه، تمام؟ 3 في خط الدفاع مساكين، دي حاجه يعني اللي هو ايه؟ انت بتلعب قدام فرق اوروبا مثلا تلعب ب3، بس الفكره في نص الملعب هو اللي هيحل لك المشاكل الهجوميه اكتر واكتر ومشاكل الاجنحه، تمام؟ طبعا الخطه دي مش ناجحه 100% او مش مع كل الفرق، لكن دي بتنفع مثلا في اوقات ما يكون وضع الفريق متذبذب شويه. كل التوفيق للنادي الاهلي باذن الله في كاس السوبر.